ها عمو شبيك؟ عمو نرجس طلعتني من البيت. ايه، خل اروح اجمع البنات واسوي لهم عزيمة واعزم زينب، مثل ما طردتني بالعزيمة لازم اطردها. تفضلي نرجس. هلا رقية، شلونك؟ اليوم سويت عزيمة وعزمت كل صديقاتنا، تجين؟ نرجس، هسه راح اقول لامي وابويا واجيك. يلا عاشت ايدك، انا راح اروح اكمل العزيمة. ها هي روح، هسه اجي وراك. يلا تمام. يلا بنات، راح اروح اسوي لكم طريق حتى تدخلون. انا ما طب للبيت اذا ما تعزمين زينب. اهو والله نسيت، خليكم هنا، راح اروح اعزمها وارجع. اقول لك كيف جبت المدرسة؟ ترى انا جاي انسى هواي. تبدي المدارس يوم 1/10. لا عين، ما تبدي 1/10، تبدي 20/9. انت صدق مطفيات، وين راحت نرجس؟ هسه تجي نرجس. اقول لزينب انا سويت عزيمة واريدك تجين. خل اروح اقول لاهلي واجيك. يلا تمام. شلونك يا بنات؟ زينين. خل اروح اسوي لكم طريق وارجع. بس الحمد لله خلصت اللي عندهم. اقول لزينب قوموا يا خلينا نجيب الاكل. يلا. يلا بنات تفضلوا. هو نسيت اجيب الخواشيق، يلا قعدنا قبل ما اروح اجيبهم واجي. شوفوا بنات جبت. جبتي؟ جبت لكم شاي ابو وطن بيه هواي جوائز حلوة. يلا بنات، ماكو نقص بالشوكات؟ لا. بنات هسه كل وحدة تاخذ العصير مالتها والكيكة مالتها. اقلش نرجس وزينب لا مطيت لا عصير ولا كيكة ولا شطة. ظاهر ام البيت مو صاحبة عزوبية. لا عيني، انا صاحبة عزوبية بس نسيت اجيب لك. لا انت مو صاحبة عزوبية، وانا صوتي جيت وطبيت بيتكم. هسه عيني شنو زعلتي مثلا؟ اي انا طبعا زعلت، وانا اهم شي عندي الكرامة، وانا بعد لا اعرفك ولا تعرفيني. يلا قومي فتحي لي الباب خل اطلع. زعلت ام الكرامة. والله عيب عليك. هاش بيك نرجس؟ انت ما عليها شكلي. نرجس المفروض انت ما تطردين زينب، لان زينب حبابة واكبر من عندنا. اقول لكم انا ليش طردت زينب؟ ليش والله؟ تتذكرون ذيك المرة من سوينا عزيمة وطردتني وقدام بنات غايبات؟ اتركي هذا الموضوع وخلينا مرتاحين بالعزيمة. وليش نرجس؟ انت صدق ما تهتمي الصداقة. يلا اخر عني. ها عمو شبيك؟ عمو نرجس طلعتني من البيت. شنو؟ نرجس طردك من البيت وانا موجود؟ اليوم راسها اكسره، امشي قدامي.